السلام عليكم، لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة. كي دوزتوا عيدكم؟ عواشر مبروكة. بلوتو عيد مبارك سعيد بصحيحة والهنا واللي كتمناو. واخا معطله شي شويه سمحوا لي. هو بصراحه راه غبرنا بزاف على القناه. هو بصراحه الظروف، يعني جا ظروف، ظرف مور ظرف مور ظرف مور ظرف. هادشي اللي خلانا نغبروا شي شويه انا ومالك. ولكن ها حنا رجعنا، بلوتو انا رجعت. حيت في هذا الفيديو غادي نقول لكم واحد الخبر، ما نعرف يمكن ما يعجبكمش. مالك قررت تحبس لا قناه. بغات تديها في قرايتها وصافي، قالت لك ما كنلقاش الوقت، مي كنبقاش نسجل فيديوهات راه على حساب قرايتي وعلى حساب وقتي. هذاك الوقت الفراغ كتفضل دير فيه شي حوايج اخرى. المهم هذا كيرجع كيبقى قرارها وكنحترمها، فهمتي، احترمت قرارها. هي نهار الاول هي بغات دير القناه، ابخي من بغات تحبس. هي كتبقى حره صافي. وبحيث بزاف ديال المتابعين ديالها كيسولوا عليها وداكشي علاش بغيت ندير هذا الفيديو باش نشرح لكم زعما القرار ديالها. دونك هي فكرت مزيان وقررت بانها ما غاديش تبقى في القناه. و بيسكو انا معاها من الاول، يعني كنتواصل معاكم وانا كنت معاها في كاع الفيديوهات وكل شيء. واحد البنات تعرفت عليهم على عبر اليوتيوب نيت بصراحه. اليوتيوب واحد العائله زوينه بزاف. درت فيها صحابات بحال خوتي. الله يعمر ليهم الدار. واحد الوقيته كان واحد كيعيا صافي تيشوف ما كاينش، يعني كتبدلي واحد المجهود وما كيكونش، زعما ما كيكونش واحد الاقبال، واحد سميتو على هذاك المحتوى ديالك، ولا خاص صبر بالعربيه ديالنا. هذاك الصبر بعض المرات كيقدر يتقاضى. وهذوك الاخوات اللي تعرفت عليهم على طريق اليوتيوب، بصراحه كل مره فيما كيشوفوني غبرت كيتصلوا علاش هادي. هو في الاخر قنعوني، قلت لهم لا راه مالك غادي تحبس القناه صافي. هي هذيك قنعوني بصراحه. مهم هضره كتجبد هضره، هضره كتجبد هضره، في الاخر قنعوني انني، قالوا لي الا بغيتي يديها في قرايتها وهذا علاش ما تبقايش انت في القناه، اصلا حنايا متابعينك وبحال خوت وهذا وسميتو. دونك بقاي معانا وصافي. فكرت بزاف وجي اكسبتي في الاخر. انا بصراحه فاش كنت كنسجل فيديوهات مع مالك كنت كنرتاح بزاف معاها، وسورتو مي كتلقاي دي كومونتير زوينين، كتلقاي بنادم كيشجعك. المهم بزاف د الحوايج زوينين. دونك ما نطولش عليكم الفيديو اكثر من هكا. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا، انا حاجه وحده بغيت نقول لكم. شنو كتفضلوا؟ واش بالنسبه للعنوان ديال القناه نخليه بسميت ملك، حيت هو اصلا بسميت ملك حيت القناه كانت ديالها، اولا نبدلو السميه؟ دونك نخليو ميمي صدراتي، ولا عندكم شي اقتراح د الاسامي زوينين يعجبوكم خليهم ليا في كومونتير، وابخي ناخذ القرار اونصامبل. المهم بلا شك انكم عرفتوا المحتوى ديال هذا الفيديو. هادو شي دي كوموند وصلوني من علي اكسبريس وحليتهم ديجا، وقلت علاش لا نبارطاجيهم معكم. آه شوفوا واش يعجبكم داكشي. مهم بيان سور اي حاجه شفتوها، ارائكم كيهموني بزاف بزاف بزاف. سواء اللي مجربات شي حاجه تقولها ليا، اللي عندها شي اقتراح تقولوا ليا. مهم اي حاجه اي حاجه، فريمون جو سي برونيز. خليو لي اي حاجه كتهمكم في لي كومونتير، وبيان سور انا غادي نجاوب اي وحده خلات ليا
كومونتير. وحاجه اخرى مهمه، بليز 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 ما تفلتوا حتى فيديو من لي فيديو الجايين، حيت كنفكر في شي مسابقات في القناه، يقدر يكونوا دي جيف واي، يعني شي حوايج غيكونوا زوينين بزاف بزاف بزاف. ما تزابيوش، بقاو على نبقاو على اتصال بيان سور في الفيديوهات، وان شاء الله غادي يكونوا مسابقات زوينين. حتى في هذه القضيه الا عندكم شي اقتراح خليوه ليا في الكومونتير، حيت انا بصراحه بغيت ندير مسابقه في القناه، ولكن باقي ما عرفتش بالضبط شنو غادي ندير. يعني عاد كنفكر شحال غيكونوا ديال الفائزين، شحال. المهم باقي ما خديتش الصراحه واحد القرار. يا ريت تعاونوني في لي كومونتير، خليو لي دي كومونتير فيهم اقتراحاتكم، وعلاش لا الاقتراح الزوين نديروه، ماذا بيا. هذه راه قناتي وقناتكم، ماشي قناتي بوحدي. دونك عندكم جوج حوايج، غادي تخليو ليا اقتراحات بالنسبه لي كيفواي ولا المسابقه اللي غنديرو، وخليو لي اقتراح السميه د القناه. المهم باش ما نطولش عليكم بزاف، نشوفوا شنو كومونديت، شنو وصلني، ونشوفوا واش ديجا مجربين هادشي ولا ما مجربينش. المهم الي اكسبريس بصراحه يا ما تضحكوش عليا، انا عندي واحد الاي كارت مي كيشيط ليا فيها شي صريف، كندخل الي اكسبريس بيسكو فيه اثمنه رخيصه بزاف، كنكوموندي شي حاجه حسن ما يبقى داك الصريف عندي في داك الاي كارت. دونك كل مره كنكوموندي حاجه حتى كنساها حتى كتوصلني. الوغ نشوفوا هنايا شنو. بديت لكم حاجه، خلي هذه هي الاخرى. هذه صراحه ماشي هذه، بغيت انا نكومونديها. شنو عندنا هنا؟ هذا صراحه ما عرفتش كي غادي يكون، نجرب ورد عليكم. هذا فيتامين سي، نتوما ديال واحد لا مارك معروفه في الي اكسبريس، سميتها لايكو. شفتوا؟ ما عرفتش واش باين واضح الصوره ولا لا. المهم هاد لايكو ماركه زوينه زعما معروفه في الي اكسبريس، ودايرين بانه فيتامين سي كونسونطري زوين، صغير شي شويه، ولكن نشوفوا لو ليكيد ديالو حيت ديجا حليته انا. المهم سي سيروم زوين، نجربوا ردوا عليكم باش ما كان هذا. في الصراحه داروا ليا فيه اوفر، كومونديتو يمكن ميم با نقول لكم درهم ولا 2 دراهم، يعني شي حاجه. هو كيسوا شي 30 ولا 40 درهم، وداروا ليا فيه اوفر. ملي كتكون معاهم كليون قديم كيكونوا عندك دي بوين، دونك لي بوين عطاوني هذا ما كاملاش درهم. دونك هذا اول برودوي. شنو عندي هنا؟ شنو كومونديت هذه، ما عرفتش واش نستعملها ولا لا. هذا واحد لو باكي زوين. هذا ديال الشفار، كيهز الشفار بيرمانون. سي ان باك اللي فيه شاد كشي صغيور زويون. المهم فيه ليطاب الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، 6، 7. المهم في دي زيتاب باش كيطلع شويه الرموش، يعني كيوليو طالعين عندك بلا ريسيل. قريت في سميتو قال لك تقريبا تقدر شهر حتى شهرين. كاين اللي كيشد لها حتى 3 شهور. المهم ما عرفتش واش غادي نقدر نجرب ولا لا، حيت باش نديرو بوحدي ما عرفتش. المهم الا درتو راه غادي ضروري ندير لكم فيديو ضروري ورد عليكم باش ما كان. دونك هادو غيوسمون ديال لي سيل ولا ليفتين ديال الشفيرات. فوالا هذا يمكن كومونديتو بشي 90 درهم. وهنايا على ما سمعت كاينين في شي صالونات كيديروا لك هاد الليفتين، يعني غير ابليكاسيون ديال الليفتين تيديروها ب 400 500. المهم ما عرفتش الثمن واش بصح ولا لا. شحال من وحده قالتها ليا، مي هاد لو باك كله ب 90 درهم.
شي حاجه زوينه الا كان يصدق. انا غنجربو ورد عليكم. هذه حتى هي كنت كنتسناها بفارغ الصبر. خصني نقلب باش نقطعها. حنا قطعنا غير بفمنا. هذه داك الحجره ديال هذه بغيتها بلو مساج للوجه. هذه كاينين واحد الحركات كيداروا لو فيزاج باش تتحيد لي غيد، كتحيد مهم زوينه زوينه للوجه. حتى هي غنبدا نديرو لوجهي ونقول لكم كيفاش تحسن وجهي. ما عرفتش هذاك الحركات واش بحال اليوغا ديال الوجه. دونك قال لك كتقدري كاع تحكمي في الملامح د وجهك مع الممارسه ديال تديري شي حركات. تقدري مثلا تطلعي خدودك، تقدري تصغري نيفك، تحيدي داك لي غيد الصغيورين اللي ما كيبانوش مع الماساج. وبيان سور كديري شي كريم هيدراتونط وكديري الزيت. مهم كاينين بزاف د الفيديوهات في يوتيوب كيهضروا على هاد لو مساج زوين بزاف. وانا سورتو كنسمع واحد الروسيه سميتها ناتالي كدير داك لو مساج ديال الفيزاج زوين من داك الشيء. ابخي هذه حتى هي المهم اكثر ركزت على الوجه. هذه كنت باغاها بزاف. عندي انا بلا اللي ماشي الكتريك وكتنفعني بزاف في الغسيل ديال الوجه. كومونديت على هذه الكتريك داك فوريو ولا ما عرف شنو مسميناه. هذه جو بحال ليميتاسيون ديالها زوينه. عرفتي كدير واحد هاد لي فيبراسيون صالحين حتى هما الفيزاج كيدخلوا. يعني ملي كتكوني كديري داك لو نيتواياج كي بينيتري في لابو ديالك. دونك شي حاجه زوينه بزاف حتى هي عجباتني. هذه اول حاجه وصلتني. جربتها ديجا شي مره ولا جوج، ولكن مالوغوزمون ما كنداومش على هذا الشيء. ما عرفتش واش كلشي بحالي كنكوموندي تنكون متحمسه اون فوا كتوصلني ما كنلقاش الوقت فاش نستعملها. هذه سي واحد لاباري لي زوينه بزاف صراحه، تري براتيك. فيها هادو داك لي زيليكترون ولا ما عرفت او ام اس شنو كيسميوهم. هادو كديريهم في الموسكل اللي بغيتي تخدمي، وبحال كيبقى يعطي بحال الضوء لداك لو موسكل باش كيتخدم. سوا تقدري تستعمليها لي دولور ولا تستعملوها كوم مساج ولا تستعملوها باش تخدموا مثلا لي موسكل. ولكن خاص ماشي الغلط بحالي اللي يستعملوها اللي كيكون رقيق فهمتي كيبغي غير يخدم. انا تنديرها غير باش كتحس بشويه د الراحه وصافي. استعملتها ماكسيموم شي 3 فوا. وهذا الراس ديالها هذا سي فيه لانفراغوش، وهذا فيه كافياسيون. شنو كيسميو هذا هو الاو ام اس بلوتو. هذا هو الاو ام اس. هادو لي سونيك هذا قلنا الا بغى الواحد يضعف شي منطقه كدير هذاك الكريم. كدير كريم شي زيت عندك اولا كريم امانسيسون وكتبقى يدير هكايا. يعني مع المده كتنقص لي سنتيم. مهم ما داومتش عليها بزاف. غنحاول نجربها حتى هي ورد عليكم باش الا كانت افيكاس تقدروا تكومونديو عليها. انا غادي نحاول نبدا هاد الايامات ندير واخا غير شي 15 مينوت في النهار ورد عليكم. شي حاجه حتى هي اللي ديجا كومونديتها مع هادي وكانت حتى هي زوينه بزاف. وحتى هي ما استعملتهاش بيان سور كالعاده. ما تنحشمش. شوفوا اللي عنده الدراري مع الخدمه والدراري وهذا راه ما كيكونش الوقت والله. هو هاد لو ماسك ديال لي ليد. هذا كيتريتي عيوب البشره بهاد لي ليد على حسب لا كولور. دونك لا كولور ديال لي ليد اللي كديري كيتريتي لاكني، كيتريتي لي ريد، كيتريتي ليدغاتاسيون. مهم هادوك داك لي الا كانوا دي تراس في الوجه. مهم زوين. علاش زوين؟ حيت انا شوفوا راه وصلني مهرس
هذا هو المشكل ديال اللي كيطرا في الي اكسبريس. مره وصلني مهرس ولصقته بسكوتش خدام. كنت كومونديتو يمكن بشي الا ما خفت نكذب يمكن شي 7000 ولا 6000 7000 بحال هكايا. منين وصلني مهرس درت لا ريكلاماسيون لالي اكسبريس، رومبورساوني، ولكن منين لصقتو داكشي راه خدام، حيت لقيت شحال من حاجه مهرسه فيه ولكن راه خدام. المهم انني ترومبورسيت. المهم هنايا كتحكمي في داك الضو اللي بغيتي ولي مينوت وعلى حساب. المهم هنا كاين البروغرام ديالو، ان شاء الله الا مهتمين نديرو فيديو خاص به. وهذا الضو ديالو، وهذا ديال العنق. مي انا العنق ما جربتوش حيت عندي الكواطر وقال لك ديكونسيي الناس ديال الكواطر، دونك هذا ما جربتوش ديال العنق. استعملت هاد الوجه، حتى هو كذلك استعملته نقول لكم 3 فوا. فهذيك 3 فوا اللي استعملتهم بصح كاين شويه د الفرق، يعني الواحد الا داوم عليه تنظن انه مزيان. هذا الصراحه علاش ما بقيتش كنديرو، كانوا طراو لي شي مشاكل صحيه. المهم دابا ندير لكم فيديو خاص على داك المشاكل الصحيه اللي طراو ليا، راهم باقين فيا، باقي ما بريتش، دايو معايا بالشفا. هادوك المشاكل الصحيه خلاوني نتخوف. الصراحه لقيته انا بانه امن، لان هذاك الضو ديالو تيقيس غير السطح ديال البشره، كيوصل شي شويه كيلكو مليمتر على البشره. زعما ماشي شي حاجه اللي خايبه. ولكن انا خفت. المهم كان طرا لي مشكل في عينيا وهذا وخفت، داكشي علاش حبستو. ولكن دابا غادي نبدا نديرو اومو واحد 2 فوا باغ سيمين، حيت بصح الوقيته اللي كان يلاه وصلني وجربته بديت كنحس في تحسن بالبشره ديالي. منين ما بقيتش كنديرو، المهم بشرتي عاديه ما فيهاش شي مشاكل بصراحه، شي عيوب. غير منين كنت كنديرو كتحسي بواحد بالبشره ديالك كتولي شويه مرنه، كتولي المهم كاين تحسن، كتحسي بالفرق. زوين بزاف. انا غادي نعاود حتى هو نجربه، ولا بغيتو فيديو بالتفصيل نديرو فيديو على كل حاجه بوحديها لاش كتصلاح، ونحاول نجربهم كلكو جور باش نقول لكم واش زعما لافيكاسيتي ديال كل حاجه. المهم طولت عليكم يمكن بزاف، غادي نحبس هنايا. المره الجايه غادي نختاروا الفيديو اللي بغيتو، واش بغيتو نديرو فيديو على هذا الماسك مثلا، او على هذا لاباراي، او الطريقه ديال النيطواياج ديال الوجه، ولا بغيتو نعاود لكم على المشاكل الصحيه اللي عندي، تجربتي مع المرض. فوالا. وحنا المهم غادي تشوفوني بزاف تري بروشينمون، يعني ما غاديش نبقى نغبر عليكم. هاد الايامات كانوا واحد التغيرات شويه في حياتي، لا على مجال الصحي لا على مجال المهم هذاك المجال الصحي خلاني نبدل بزاف د الحوايج في حياتي. وانا دابا نقولوا في طور تجربه، يعني هذا النمط الجديد اللي تبعت في حياتي، نمط جديد ولحد الان كنحس بالراحه. الا مشيت فيه مزيان راني غنبارطاجي معكم كل شيء باش تعم الفائده. المهم خليتكم على خير، الناس الزوينه. نتمنى الفيديو الجديد، هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، وتسنوني في الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.